شنو؟ الحرب العالمية الأولى توقفت يوم لهذا السبب؟ سنة 1914 الحرب العالمية الأولى بأوجها، خنادق محفورة بالطين، برد يقطع العظام، جنود ما شافوا أهلهم من شهور، والموت صار شي يومي. لكن فجأة طلع صوت غناء، مو صراخ، مو مؤامرة، غناء طالعة من خنادق الجنود الألمان. الجنود البريطانيين سمعوهم، استغربوا، وبعد تردد ردوا عليهم بالغناء. أغاني مختلفة، لغات مختلفة، بس الإحساس واحد. وبعد دقائق طلع جندي من الخندق رافع ايده بدون سلاح ولا طلقة، وبدأوا يطلعون تباعا وبدون اتفاق وبدون أوامر. الجنود من الطرفين طلعوا من خنادقهم، وقفوا بنص أرض المعركة، المكان اللي قبل ساعات كان مليان دم. صافحوا بعض، ضحكوا بخجل، تبادلوا خبز وشوكولاتة وجقاير. اكو جنود لعبوا كرة قدم، وبعضهم دفنوا موتاهم سوا، واكو ناس بس جلسوا وسكتوا. بهذا اليوم ماكو عدو، ماكو حرب، بس بشر بردانين تعبانين ويتذكرون انهم بشر. ومن خلص هذا اليوم رجعوا للحرب. هذا اليوم هو الكريسماس.